يسعد ايامكم. اليوم ان شاء الله راح نشوف شلون او راح نجرب شلون راح نصبغ القطعة هذه. هذا كوستر كان طاح عليه شاي، حاولت اغسله وحطيت خل مثل ما كان. الكل ينصح ان بقعة الشاي تطلع بالخل. بصراحة خفت لكن لا زالت موجودة مثل ما انتم شايفين، فقررت اني اصبغها بالشاي واجرب. أنا جربت صبغة الشاي من قبل على الأبيض وعلى البيج، لكن راح تكون أول مرة أجربها على قطعة ملونة. بما أنها قطعة واحدة بس ما أحتاج وايد، فراح أحط بس باكتين شاي في ملة صغيرة كان شايفينها، صين أو بلاستيك، وراح أحط عليهم الحين ماي حار وأخليهم يثقل، يخلروا يثقل، وبعدين راح أحط فيه القطعة. هنشوف بعد شوي. حط الماء الحار، حطيت الماء الحار، أحرك الكيسين وأخليه لحد ما يثقل، وبعدين راح أشيلهم وأحط فيه القطعة اللي راح أصبغها. خليت الشاي يثقل ويبرد، راح أشيل الأكياس منه، لأن لو خليتهم ممكن لما أحط القطعة الجزء الملامس لهم راح يصير أغمق. أنا حطيت كيسين مثل ما قلت لكم، شايفته أنه يكفي. لو كل ما حبيتوا القطعة تكون أغمق زيدوا أكياس الشاي اللي تحطونها. لو حطيتوا الورق بروحه يعني من غير أكياس، ساعتها لازم يتصفى. الورق ممكن يلزق في القطعة، غير ان الجزء الملامس راح يكون غامق، راح يكون صعب اني انا اشيله من القطعة. ما في داعي للموضوع، يعني قاعدة ادور ورقة ورقة اشيلها من القطعة اللي اشتغلها. فانا اشيلهم، راح اشيله قبل لا احط القطعة فيه. احط القطعة داخل الشاي، اتأكد انها كلها متغطية، واخليها ساعتين ثلاثة، ممكن اطول على حسب ما ابي الصبغة ايش كثر غامقة تكون. نقع حوالي 6 ساعات. راح اشيله، اضغط عليه، اطلع السائل الزيادة، وبعدها راح احطه على المفرش البلاستيك عشان يجف. راح يخليه يجف في الهواء طبيعي بدون تدخل. وبعدها بعد ما يجف راح اشطفه عشان اطلع اذا في صبغة زايدة واخليه يجف مرة ثانية. نشف الحين، راح اشطفه، ننزل الصبغة الزيادة واشوف شكله شو راح يكون. هذا بعد ما انغسل، بصراحة مو عاجبني اللون نهائيا. يعني ما اعتقد مرة ثانية اني راح احاول اصبغ قطعة ملونة. ممكن احاول استعمل مبيض او كلوركس عشان اشيل الالوان نهائيا، لكن صبغة الشاي ظاهر انه فقط راح اخليها حق الخيوط الابيض والبيج. شكرا على المتابعة.